يقول واحدة عندها كحة ويخرج معها بول مع الكحة، فإنها تكحكح وتتوضأ وتلبس حفائض، ماذا تفعل؟ والجواب: إذا كان هذا البول مستمرا معها وهذه الكحة مستمرة معها فإن هذا حدث دائم، والذي يجب عليها إذا دخل الوقت، يعني بعد دخول وقت الصلاة، يعني مثلا لو أذن الآن مثلا بعد دخول وقت الصلاة، تغسل المحل وتلبس حفاضة أو قطنا أو قماشا أو شيئا يمنع هذا الخارج، وهذا قلنا بعد دخول الوقت. تغسل المحل وتلبس حفاضا أو قطنا ثم تتوضأ وتصلي، هذا هو الواجب عليها، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام للمستحاضة: وتوضئي لكل صلاة. فهذا هو الواجب على هذه المرأة، ويكون كما قلت بعد دخول الوقت، وتصلي الصلوات في أوقاتها، إلا إن كان يلحقها مشقة شديدة. إذا كان يلحقها مشقة شديدة جدا فإنها تجمع بين الظهر والعصر، وتجمع بين المغرب والعشاء، وتصلي الفجر في وقتها. هذا متى الجمع؟ إذا كان يلحقها مشقة شديدة جدا، فالمشقة تجلب التيسير. والنبي عليه الصلاة والسلام ذكر المستحاضة الجمع بين الصلاتين، فهذا هو الواجب، والله الموفق.